مرحبا بكم حبيباتي الغاليات في فيديو جديد. نتمنى انه هذا الفيديو ينال اعجابكم وينال اعجابكم هذه المجموعة ديال هاد التنسيقات او هاد الموديلات. لاول مرة كتشاهد الفيديو وكتشاهد القناة ما تنساش الاشتراك في القناة، فعل زر يصلك كل جديد. اليوم جبنا لكم جديد في هاد الموديلات. كما كتشوفوا كاين هاد التنورات اللي كيجيو بحال هكا، كيجيو بالقواب ديالهم، قميجه ديالهم حتى هما كتشوفوها كيجيو زوينين، كيجيو انيقين. كتشوفوا ستايل ديالهم، الفصاله ديالهم كتجي زوينة. فيهم الالوان حتى هما كيجيو زوينين. كاين هاد الفساتين كما كتشوفوا حتى هما في الالوان كيجيو حتى هما زوينين، كما شفتوهم الوانات ديالهم كيجيو حتى هما زوينين. كاينين هاد التنورات حتى هما كما كتشوفوا كيجيو مع التريكوات ناسقين الالوان ديالهم. تشوفوا هذه في الكحل حتى هي. كاين هاد التنورات في الجيم حتى هما كيجيو حتى هما زوينات اللي كيعجبو الجيم. كما كتشوفوا هاد التنورات حتى هما كيجيو زوينين اللي كيعجبو هاد الموديل ديال هاد الجين او هاد الفصاله ديال هاد الجين. كما كتشوفوا حتى هما في هاد اللون في الكري، وكاين في الازرق غامق، في الازرق فاتح. كاين هاد الموديل هما اللي ديال هاد التنورات كيجيو معاهم هاد الجاكيطات بحال هاد الطريقة، الفصاله ديالهم اللي كتشوفوا الموديل ديالهم حتى هما كيجيو زوينين. كاين هاد الموديل ديال هاد الجاكيطه مع هاد السروال كيجيو حتى هما زوينين لموسم الخريف. كما تشوفوا حتى هي في الالوان كاين فيها 3 الوان، كاين لك البيج ولا كحل والازرق، كيجيو حتى هما الوانات ديالهم زوينين. كما كتشوفوا في اللون الازرق. كاين هاد ensemble مولي حتى هما كيجيو زوينين في اللبس، كيعجبهم بحال هاد الفصاله ديال هاد الموديل، يكون سروال مع التريكو ديالو اللي كتشوفوا اللون ديالو الالوان حتى هو كيجيو زوينين. حتى هو اللوينات ديالو كيجيو زوينين كما تشوفوا راه في الكحل مولي. كاين هاد الموديل كما تشوفوا كيجيو بحال المعطف هكا. اللي ما كيجوش بالكم ديال اليدين، كيجيو بحال هكا مفتوحين، كيجيو حتى هما زوينين في هاد الموديل. فيه جوج الوان حتى هو. كاين هاد التنوره في الكحل مع التريكو في الكحل، حتى هي كتجي زوينة، كيعجبهم بحال هاد الموديلات. كاين هاد التنوره اللي كتكون ضويقه كتكون مع التريكو، حتى هي كتجي زوينة. المهم الشكليات او التنسيقات اللي كيجيو زوينين، اللي كيعجبهم بحال هاد التنسيقات. نتمنى اللي عجبو الفيديو ما ينساناش من الاشتراك في القناة ويفعل زر يوصلك الجديد، وما تنسوش دائما هذا بارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وما تنساوش دائما اللايكات لانهم اللايكات مهمين كيرفعوا لنا الفيديو. كما كتشوفوا كاين هاد الموديلات ديال هاد التنورات او هاد الشكليات اللي كل واحد والذوق ديالو كيعجبهم بحال هاد الموديلات. كاين هاد الموديل كما شفتوا حتى هو كيجي زوين. شوفوا هاد الشاكيطه حتى هي ديال موسم الخريف، كتجي مع السروال، يعني كتجي حتى مع التنوره، كيجي زوين هاد الموديل. كاين الموديل ديال هاد القميجه اللي كتجي طويلة، كتلبس مع السروال، كتجي زوينة، كتجي كيعجبهم بحال هذا الشكل ديال القوامج. كاين هذا ensemble كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين، كيجي بالتريكو ديالو، كيجي بالسروال، كيجي بهاد التريكو، كيجي مفتوحين، كيكونوا بالمقافل. كما كتشوفوا الالوان ديالهم حتى هو كيجيو زوينين. نتمنى انه اللي عجبو هذا الفيديو او عجبو هذا التشكيل اللي قدمت لكم في هذا الفيديو تنال اعجابكم، ونتمنى انكم دائما تبارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، ما تنساوناش من اللايكات. وللقاء ان شاء الله في فيديو جديد مع تنسيقات وتشكيله من موديلات اخرى، نتمنى انها تنال اعجابكم. ودائما ما تنساوش دائما اللايك، لانه اللايك مهم كيرفع لنا الفيديو. وللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.